Salut. J'espère que vous allez bien. Oups, allez, non. On répondait aussi à quelques questions vu que رانا نستناو في مسيو هيثم. هما قالوا اوف تهنينا منها وانت. Merci, c'est un message très gentil. rien, c'est gratuit. Allez, نبداو. نبداو. Hop là. Allez, la première question. قالت لك Pour l'enfant autiste qui اللي راح ما حبش يروح للمسيد لانتيغراسيون. بون انا نقولها دابور لي زوتيست دابور قبل ما نديروا له نديروا له ادماج مدرسي انتيغراسيون سكولير يكون هذا الطفل خدموا معاه يعني ماهوش اوتيست من بعد ندخلوا كلاس سبيسيال هما يدبروا راسهم لا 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 لا, لا. هذا الطفل دابور يكون ديجا دار اون بريز اون شارج تعلم واش معناتها قعاد تعلم واش معناتها دي ريغل ا سويفر دي انستركسيون ا سويفر دي ليميت ا افوار دونك الا ما عندوش هاد ان كومبورتمون سا فو با دير اوتيست معناتها مسكين ما لازمش يكون عنده يتوجد. لا يتوجد والكومبورتمون يكون مليح ويعرف كلش وعنده اكتسابات اوليه باش يدخل ماشي كما يديروهم دوكا رفد حط ماشي هذا هو الادماج المدرسي ميم دون دي كلاس سبيسيال ماشي هكذا خطا هكذا ما يستفاد والو الطفل ولا اللي يحكمهم يحصل فيهم كيما كنا نهضروا البارح سي ان تروبل دو كومونيكاسيون سي ان تروبل دو كومونيكاسيون نورمالمون حنا دخل فيه كلش علاش في الخارج تلقى اوتيست خرج من لونيفرسيتي باسكو سون بريباري حنا رانا نشوفوا في لي كلاس سبيسيال من هبه ودبه بلي ستيريوتيب يدخل ما يعرفش يقعد في الكرسي يدخل نخدموا معاه مليح قبل عند لي ثيرابيوت عند لي بسيكولوج اورتوفونيست عند لي بسيكوموتري هادو كامل يتوجد ومن بعد تيك لونفون يدخل على حساب قدراته يبدا بسم الله يدخل للمسيد اوكي افيك دي كلاس بيان سور سبيسيال سي سور نسوق على الصوت غلطي نروحوا لي زوت كيسيون نروحوا لوتر كيسيون اللي سقساتك وليدها ا 3 ans ينطق كيلكو مو اسكو سي نورمال هل هذا طبيعي قلناها لا دونك مباشره اخصائيه في اللغه ودي تيست افير بور فوار واش ادى لها التاخر اوكي بهاد لوكازيون جو فوز انفيت تروحوا لاشين يوتيوب تاعنا تلقاو اون فيديو كومون ايفولوي لو نيفو دو لونغاج دو سون évaluer le niveau de langage de son enfant voilà et كاين تاني بالعربيه كيف تقيمين لغه طفلك ouais voilà donc je vous invite نخليكم لي مينياتور هنا et je vous invite à aller voir اذا عندكم هذا المشكل تفهموا بزاف حاجات وتعطي لكم دي كا في هذيك لا فيديو وتقول بلي هذا نورمال هذا نو هذا لازم له هكا هذا لازم له هكا فوالا نروحوا لا كيسيون اللي وليدها شرات له دي جوي باغ كونطخ واش صرا قاعد يرمي قالت لك غير يرمي غير يكسر بون كاين نشرو دي جوي ولا تشوفوا ولا حتى تشوفوا الاخصائيه عندها دي جوي تروحوا تشروا لي مام كيما هما انا نشوف بزاف لي مامونتات كيجيو عندي يشوفوا ابوبري واش يقدروا خلاص نشري له ونخدم معاه هي المشكله ماهيش في الجوي لوي مام اسكو وليدك قادر يلعب هاد لي جو ادوكاتيف الا ماهوش قادر يرمي كيما قالت لك لازم تدربيه باش تدربيه لازم تكون عندك السلطه عليه اون اوتوريتي لازم الطفل هذا تكوني درتي له باسكو هذا اللي يكسر باسكو الي انستابل سي ان انفون انستابل ما يعرفش يلعب دونك لازم تكون عندك اون اوتوريتي على هذا لونفون لازم يكون عندك كيما يقولوا كلمه عليه هادو كامل لازم يتحضروا ان انفون اللي ما يحسش روحه بلي الي كيما يقولوا حنايا اوني ستريكت معاه وعندنا صرامه يعني مليحه معاه معناتها الضربه ماشي بالضرب نو سادير نو تو تاسوا نو تو اكزيكوت عندك كلمه معاه لازم كلمه معاه اولا تضبطي سلوك تاعو باش من بعد تقدري تقعدي معاه وتوري له كيف يلعب لانه هو اللي انستاب ما يعرف يلعب ما ياخذ لك الرايمه اشري له الماغازان جوي كامل حطيه له والو داكور كيما قلتي من قبل يا لاغ اي لا مانيير وي يا لاغ اي لا مانيير فرانشمون فوالا et bon courage. Bon courage. 3 ans, فمها 5 ans plutôt. كانت تحط يدها في فمها بزاف دوكو لو بوس ولا كانت صغيره حبستها يا 3 موا عاود ولات 3 موا بالك ما بالش انا واش كاين ستريس باسكو سي ان ستريس اللي عاود خلاها تولي لهاد الطبيعه اناليزي واش صرا في هاد لا بيريود ماشي 3 موا بركا روحي 5 موا روحي
c'est-à-dire l'essentiel في la période هذه قبل ما تبدا هاد العاده parce que il y a dû y avoir quelque chose, un stress quelque part, d'accord. maintenant les causes يعني الاسباب عديده ربما راكي تكومبا باسكو ديجا قلتي لي خوتها اللي صغير منها ما ديرش، ربما ولا كومبارا ساسور نقولها خير منك شاطره خير منك هكذا. وقيلا هاد الهضره ثاني تقولي لها شوفي اختك ماليش دير انت ولا كديري لا كومباريزون. لا il faut voir d'abord تشوفي نهار تشوفي واش هو الحاجه بطريقه غير مباشره واش اللي اداها لهاد عاودته لهاد لابيتود، تم تفيقي تو دوسمون تفيقي. نروحوا لي زوت كيسيون. كان ان بو كومبليكي باسكو علاه كاين اضطراب علاقه بين بنت والام تاعها وطفله سي اون ادوليسونت 15 سنه. كاين واحد من العائله العامه شويه راهي ديستابيليزي في هذه الطفله هذه تاخذ براي براني وما تاخذش يعني كما يقولوا يعني تتاثر بزاف بكلام الغير، وابارامون يتمد لها ميم دي زيدي سويسيدير نيجاتيف. بون يفو فواغ هذه الطفله دابور اسكو تعاني من الاكتئاب، اسكو من غير نقص ثقه، من غير توتر العلاقه مع بنتك هذا موجود. يعني من اولويات انك تصلحي علاقتك مع الطفله تاعك بكل الطرق، وهنا ماشي وحدك، هنا تسمحي لي هنا تتوجهي لمختص عيادي لو بلو فيت بوسيبل اكزاكتومون باسكو لا كاين دي زيدي اوسي سويسيدير. انا ما نعرفش طفله، ما نعرفش، شويه بعيده على الميدان تاعي، بصح معلوماتي تقول لي انه راكي في مرحله وين لازم تاخديها كفاله نفسيه وعند دي جون سيريو اوسي بسيكولوج كلينيسيان عيادي وزيدي مختصه في العياده، بصح ماشي نابورت كوا تاني باش نتفاهموا. وحاجه تانية ماشي تهضر معاها وبرك، كاين دي تيست افير داكور اكدي على هذا الشيء. وي تيست دو بيرسوناليتي، تشوفي لا عندها تانتون ديبريم، يعني ماشي وبرك زيدي زياده واحده اخرى، ما زيديش تخليها تروح عند هاد العباد اللي راهم يعطوا لها هاد لي زيدي. فو ريسكي فوت في وي وسي يحسيها بالامان، سي يحسني علاقتك معاها، قربي منها بكل الطرق، ديري معاها حاجات تحبهم. انت تاني من جهتك سي ما قدرتيش على بالي سي با فاسيل، سي بور سا لازمكم ان وسيط، والوسيط هو يكون المختص، ولكن بعدها على هاد المنبع اللي راه يعطيها هاد الافكار سورتو. ربي يعينك ان شاء الله، ربي يعينك ان شاء الله وبسلامه. نروحوا لي زوت كيسيون. بونجور نكملوا. هاد لادام قالت لك هي تهدر مع بنتها باللهجه الجزائريه وراجلها باللبنانيه، هل هذا يأثر على اللغه والكلام تاع الطفله؟ دونك حنا قلنا 18 شهر. وي 18 حنا قلنا بلي اللهجات خاصه ماشي لهجات معناتها اون فاريانت، اللهجات لي فاريانت في لا ميم لونغ، صدق في نفس اللغه. لي فاريانت يعني التنوعات في نفس اللغه، ماشي مشكل بزاف في نفس اللهجه، ماشي مشكل بزاف، بصح كي تقولي اللهجه اللبنانيه مع اللهجه الجزائريه شويه بزاف بعد، حتى المفردات، حتى ماشي غير في النطق فقط. دونك هنا شويه ما نقدروش نقولوا بلي شيء منصوح فيه. وزيدي شوفي مليح انت من جهتك ثاني طفله، باسكو لا كانت للان 18 ما عندهاش انتاج لغوي تاع العمر تاعها، وديري بالمقارنه ولا شوفي لي فيديو اللي عطينا لهم لكم اللي كونسيتها لكم قبل، شوفيها تاع اليوتيوب هذه كيف تقيمين لغه ابنك دقيقه بالك جوجان. داكور elle nous a pas truqué la dame. non نشوفوا لو غادر برك، لا سمعتوا الطب عرفوا دخلوا فينا ان شاء الله. نو دونك سمحوا لي سلكت. لا désolé. désolé. On reprend. Voilà, on a du mal à trouver du stationnement. نعاود نرجع نورمال في البي. دونك قلت لك دونك حنا واش لازم نديرو دوكا؟ لازم نديرو مقارنه، نشوفوا ثاني الانتاج اللغوي عند هاد الطفله تاع 18 موا واش كاين، اسكو راهي كوميم تهدر دي مو، تفهم بوغ سوناج، تفهم الوسط تاعها. ما عندها قولي ما دريناهاش بزاف، بصح الا شتي بلي ثقيله شويه، ثقيله وقليله يعني الانتاج، معناتها لا يفوت تفهمي. وانا الله اعلم
دونك راكي في لبنان تو انا ننصحك عاودي رجعي للهجه للغه اللبنانيه باسكو ما نقدرش نقول لهجه دو مومون سي با نوتر ما بزاف كلمات مبدلين تو دونك اعملي احسن عملي هكذا وي ربي ان شاء الله هي نروحوا لي زوت كيسيون وي يلا allez hop enfant fait عمره 7 سنين il ne retient rien selon elle est-ce qu'elle doit consulter et s'inquiéter tout ça ah oui bien sûr il retient rien زيدي كيما يقولوا حنا شوفي اسكو في كيما يقولوا هكا منين داك يغيس ولا يسير كي واحد واش يعطي هاد في دي زابسونس il vaut mieux consulter faire un EEG عند طبيب الاعصاب voilà c'est la meilleure façon et faire une prise en charge orthophonique si on a besoin. Non, psychologique en général. Psychologique, d'accord. Je sais pas, c'est à elle de dire. Non, parce que tu as aussi معايا parce que moi je fais le psycho-orthophonie, donc je fais les deux, c'est pour ça que tu... des fois je ne sais pas trop, est-ce que c'est ça ou c'est ça? Non, je fais les deux à la fois. Donc tu fais les deux. Voilà. C'est ça. Bah, super pour toi, hein. Super, génial. Hein. Ouais. Les autres questions. 22 mois, mais absence de limite. Exactement. اضطراب في السلوك تاعو عنيد هادو كامل لي بروفيل هادو كامل هضرنا عليهم في لا فيديو تاع هذاك مون انفون ان كونترولابل وي كريز دوبوزيسيون نحط لكم هنا ولا ما كونترولابل لا مينياتور فرضي روحك صبري يقول لك ماما ما تصونيليش صحابي مسكين كوكو بيان او جا هيثم كملوا ريبونديو عليها وندخلوا للدار دونك قلنا بلي اضطرابات التركيز اضطرابات التركيز ادخل سي بون دونك باردون سمحوا لي او سقسيني كاسكيا معليش ماشي مشكل دونك حنايا هادو كامل الاضطرابات السلوكيه كامل رانا نقولوا عليهم il faut avoir une maman كما كنا نهضروا من قبل تري ستريكت الصرامه في كل حاجه قلت لكم الصرامه باش تقد اوبس ça va pas marcher كي تسوقي فوالا دونك انا نوصيكم ونعاود يا لي ماما خليونا من الحنانه هذه اللي راهي دايرت لكم كما يقولوا حنايا مشاكل هي اللي دايره مشاكل يلزم تفهموا باللي الدراري هادو ماشي كيديروا الصرامه معناتها حقرتوهم لا معناتها راكي كيما يقولوا تحوطي على حاجتك تديري سياج على دارك ولا على اسكو معناتها هكذا راكي ديري حاجه ماشي مليحه او كونترير ومن بعد سكي بيرمي نورمال راهو باين وقت الحنانه باينه وقت واسمو باينه il faut plus maintenant هذا الضعف الزايد soyez plus strict les mamans نكملوا من بعدا لا تقدري تكملي انا ça me dérange pas la boîte à auto وحنا رانا نهضروا ça me dérange pas en fait on n'a pas l'installation idéale باش ما تبوجيش d'accord ok c'est un peu مع الصوت en plus خلوا من بعدا خلاص خلوا من بعدا باي باي